السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة عن هنعمل مقارنة ما بين لقاح سينوفارم الصيني وما بين لقاح جونسون اند جونسون الأمريكي. بالنسبة للسينوفارم، الكفاءة بتاعته بتصل لحوالي 79%، بينما جونسون اند جونسون الكفاءة بتاعته بتصل إلى 67%. بالنسبة لسينوفارم، ده نجح في الاختبارات الأولية اللي هي بنعملها على الحيوانات، وكذلك جونسون اند جونسون، والاتنين نجحوا في الاختبارات الأولية على الإنسان في المرحلة الأولى والثانية والثالثة، وتم التصريح ليهم هما الاتنين بالاستخدام الطارئ من منظمة الصحة العالمية ومن ال FDA اللي هي منظمة الغذاء والدواء الأمريكية. بالنسبة لسينوفارم، ده احنا بنديه لكل الأفراد فوق 18 سنة وأقل من 60 سنة، ونفس النظام بالنسبة لجونسون اند جونسون من فوق 18 سنة لغاية كمان فوق 60 سنة. بس احنا اساسا الحالات اللي هي فوق 60 سنة، سواء كان بالنسبة لجونسون اند جونسون او بالنسبة لسينوفارم، بنعمل لها متابعة صحية بعد التطعيم. بالنسبة للقاحين، ممنوعين بالنسبة للحوامل واللي بيرضعوا، ما عدا الحالات اللي هي معرضة لخطر العدوى، زي السيدات الحوامل اللي هم بيشتغلوا في مراكز صحية، او السيدات اللي بترضع وبتشتغل في مراكز صحية، او للحالات اللي هي عندها امراض مزمنة، سواء كانت في القلب او في الرئة او في الكلى او في الكبد. بالنسبة لسينوفارم وجونسون اند جونسون، بيصرح باستخدامهم للحالات المزمنة، سواء كانت حالات مثلا زي الضغط عالي او سكر، او حالات يعني مزمنة في القلب او في الكبد او في الكلى او في الرئة. يصرح باستخدامهم هما الاثنين، مفيش اي مشاكل، مفيش اي فرق ما بين جونسون اند جونسون وسينوفارم الصيني. بالنسبة لطرق التصنيع بتاعة سينوفارم وجونسون اند جونسون مختلفة. سينوفارم ده بيصنع من فيروس ميت، يعني احنا بناخد الفيروس نعمله تكاثر الأول على الأعضاء الداخلية بتاعة بعض الحيوانات، وبعد كده ناخد هذه الفيروسات نموتها، وناخد الغلاف الخارجي بتاعها فقط اللي بيحتوي على البروتين الشوكي، وبعد كده نحقنها في جسم الإنسان، ويقوم الجهاز المناعة يتعرف عليها ويبتدي يكون أجسام مضادة. بالنسبة لجونسون اند جونسون، الصناعة بتاعته مختلفة. احنا بناخد الفيروس اسمه ادينو فيروس، ده بيهاجم الشمبانزي لكن لا يستطيع ان يتكاثر او يسبب عدوى للانسان. بناخد هذا الفيروس وبعد كده نعمل نوع من انواع الهندسة الوراثية، نضيف عليه اجزاء من فيروس كورونا، بعد كده هو نحقنه في جسم الانسان، يتعرف عليه جسم الانسان ويكون اجسام مضادة تحمينا من فيروس كورونا فيما بعد لو هاجمنا فيروس كورونا. طيب، بالنسبة للقاحين، بيتم حفظهما في درجة الحرارة بتاعة الثلاجة العادية من 2 درجة مئوية ل 8 درجة مئوية، وده سهل انتشارهم هما الاثنين في البلدان اللي هي بلدان العالم الثالث، والبلدان اللي هي فقيرة نوعا ما في أفريقيا وفي آسيا وفي أمريكا الجنوبية. بالنسبة لجونسون اند جونسون، هو بيتوزع تبع صندوق كوفاكس، وصندوق كوفاكس ده نوع من أنواع التعاون المشترك
ما بين الدول الغنية ذات الاقتصاد المرتفع والدول الفقيرة ذات الاقتصاد المنخفض. بالنسبة للآثار الجانبية بتاعة اللقاحين، هما الاتنين بيدوا آثار بسيطة في مكان وغز الحقنة، زي احمرار في الجلد أو تورم أو ألم في الجلد. في بعض الأحيان يحصل ارتفاع في درجة الحرارة، في بعض الأحيان يحصل صداع، آلام في المفاصل والعضلات، آلام في البطن، غثيان، قيء، إسهال. لكن كل هذه الأعراض بتزول من نفسها أو لما الشخص ياخد أقراص باراسيتامول. لكن بالنسبة لجونسون أند جونسون تم الإبلاغ عن بعض الحالات اللي هي حصل فيها مضاعفات، زي مثلا حساسية شديدة بعد الحقنة، حقنة التطعيم، أو ممكن يصاب الشخص بإغماء، أو ممكن يحصل تجلطات دموية مع نقص في الصفائح الدموية، وده عادة بيحصل نادرا جدا، حوالي 4 أو 5 حالات في المليون. لكن عادة بيحصل في السيدات اللي هم أقل من 50 سنة، وده عادة بيحصل أكتر في الحقنة بتاعة جونسون أند جونسون. لكن في بعض الأحيان تم الإبلاغ عن ارتشاح في الأوعية الدموية أدى إلى هبوط في ضغط الدم، وبعض الأحيان ظهر متلازمة عصبية اسمها جيلان باريه، نوع من أنواع الشلل في الأعصاب. هو شلل مؤقت ونادر، لكن ممكن يؤدي إلى شلل في أعصاب الرجل وضعف في العضلات، وممكن يؤدي إلى عدم التحكم في التبول والتبرز، وفي بعض الأحيان صعوبة في البلع. طبعا بالنسبة لهذه المضاعفات بننصح ان اي شخص خد جونسون اند جونسون وحصلت له مثلا آلام في الصدر او خفقان في القلب او تورم في احد الساقين او صداع شديد او ظهور بقع دموية تحت الجلد، عليه ان هو يبادر فورا بان هو يروح اقرب مركز صحي. بالنسبة لسينوفارم لم تظهر أعراض خطيرة، وبعض الدول الأوروبية بتعزو هذا إلى أن المراقبة في الدول النامية للقاح الصيني أقل منها في الدول الأوروبية وأمريكا. برضك بالنسبة للقاحين في فرق. لقاح سينوفارم بيتاخد على هيئة جرعتين بينهم 3 أسابيع، بينما جونسون أند جونسون بيتاخد على هيئة جرعة واحدة فقط لا غير. بالنسبة للقاحين هم نجحوا إلى حد ما في مقاومة متحور دلتا الجديد، وبالتالي الاثنين بيحمونا من متحور دلتا الجديد، لكن بنسبة أقل من فيروس كورونا الأصلي. هما الاثنين سواء كان سينوفارم أو جونسون أند جونسون ما بيمنعوش العدوى، ولكن ممكن تحصل العدوى، ولكن بنسبة أقل كتير من الشخص العادي. يعني بالنسبة لجونسون أند جونسون هو بيحمينا بنسبة 67% من أعراض كورونا، لكن ممكن تصل هذه النتيجة ل100% من أعراض كورونا الخطيرة أو اللي تحتاج مستشفى. أيضا بالنسبة لسينوفارم هو بيحمينا بنسبة 79% من أعراض كورونا، لكن ممكن تصل من 90% ل100% من أعراض كورونا الشديدة أو الحجز في المستشفيات. بالنسبة لسينوفارم الصيني، بعض الدول متحفظة على هذا اللقاح، وبالتالي لا يسمح للسفر للناس اللي هي خدت هذا اللقاح. أما جونسون أند جونسون
فمعظم دول العالم بتسمح بالسفر ليها طالما انك انت واخد تطعيم جونسون اند جونسون. اشكركم جزيل الشكر، ارجو ان كنتوا تكونوا استفدتوا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.